ما شاء الله بالله طقيت ما شاء الله. هذا شنو هاي؟ ورق حقيقي. اي ورق بس. لك ذول خوالي وعمامي، ولك احبهم واموت عليهم. منين لك ذني ظاهر؟ مالاتي ارباح البيجو لايف. البيجو لايف؟ ايه. لعد ليش ما تعلمنا شباب؟ البيجو لايف الكل تنزله يا اخوان، الرابط اول تعليق الكل تنزله. وهذا المعرف مال حسابي شباب 932 مكرر 75035، هذا ال user مالي، ضيفوني كلكم. هاك هاي شيفان. كلكم استفادوا. هاك ظاهر شيفان. انطيني لك عاش وربي. بس 20 شريف دولار. فيها مطمطيات الشريف فيها. بس 20. بس 20. اريد 100 ظاهر. 100 ادري شوف البيك نزل بيجو لايف واستفاد. يا هسه راح اشتري الحلويات واجي انزل بيجو لايف واستفاد اني همينه. خل اروح اضمهن لا شيفان هذا يسطع عليهم بالليل. هلا وضمهن مو انا الك وربي لا اخذهن لو ما ادري شو يصير. اروح انزل بيكو همينه واطش طشه للستار. خل اضمهن، انا اعرف شيفان من يجي راح يلوصدني عليه. اي خل اضمني هسه شيفان ما عباله يدور بنا دجاجات مثل ما قبل ابو مني. خل اطلع مطلع شيفان ماكو. هلا وكنا دجاجات مو تعال. اوائلي طقيت وربي طقيت، اجني ببلاش المبلش، ببلاش المبلش يا ويلي. خل اشيله ما اطفر منه حتى لا يشوفني. يا الله طقيت.